السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. كل سنة وانتم سالمين. عاد علينا وعليكم بالخير والبركة. اليوم رح نشوف مع بعض طريقة عمل توزيعات للعيد، أو ممكن إنه تكون توزيعات مواليد أو لأي مناسبة. مثل ما شايفين بتوزع، أنا نحط بقلبها قطع حلوى. فيكم كمان تحطوا هدية، وسهلة الفتح والإغلاق، إنه تكون سهلة على الأطفال. هاي التوزيعات يعني شغلها سهل، ما إنه كتير معقد، وممكن إنه تنجزوا فيها بسرعة، وممكن إنه تستخدموا فيها بقايا الخيوط الموجودة عندكم. يعني أي ألوان موجودة عندكم نسقوا كذا لون مثلا مع بعض، فيكم تعملوا منهم القطعة. يعني ما ضروري تتقيدوا بالألوان. حتى لون الكب كيك من تحت ما ضروري يكون لون بيج، أي لون شو ما دخلتوا فيها ألوان بتضل حلوة ومبهجة للأطفال. بداية بدي أعمل القاعدة من تحت. أول شي رح أعمل دائرة سحرية، بلف الخيط على إيدي مرتين بهالشكل، بخلي الخيط القصير من جهتي، وبدخل بسنارتي من تحت الخيط الأول، وبجيب الخيط الثاني لقدام، أعمل سلسلة. ببدأ بشتغل 6 حشو. شغلي رح يكون فوق الخيطين اللي بيكونوا مع بعض، يعني ما بشتغل للجهة اللي فيها خيط واحد، بشتغل فوق الخيطين مع بعض. رح أعمل 6 حشو. هلأ بشد الخيط القصير وبسكر الدائرة السحرية. هلأ بيجي لأول سلسلة عملتها، حادخل فيها وأعمل منزلقة. برجع برتفع سلسلة، وبدي أجي على أول غرزة حشو عملتها، وابدأ أعمل تزايد. راح أعمل 6 تزايد. عندي 6 غرز حشو، بكل غرزة حشو بعمل تزايد هو بغرزتين حشو بنفس المكان. يعني بكل غرزة بدخل فيها مرتين وبعمل غرزتين حشو. هلأ خلصت ال6 تزايد، يعني صار عندي 12 غرزة حشو. في عندي بآخر الدور هون المنزلقة اللي سكرت فيها الدور اللي قبله، بنتبه ما بعتبرها غرزة، هي مبينة يعني ضلعين بآخر الدور، وبيكون طالع منهم ضلعين لفوق اللي هن السلسلين اللي بداية الدور. زي ما شايفين هدول الضلعين اللي طالعين لفوق اللي هن السلسلة بداية الدور، بدي أدخل فيهم أعمل فيهم منزلقة. برجع برتفع سلسلة، يعني بداية كل دور بدي ارتفع سلسلة، وبنهاية الدور بدي اعمل منزلقة. هلا بنتبه انه اول غرزة ما افوتها، انه مو هي السلسلة خلاص اشتغلت فوقها وما عاد تبين. بدي اعمل هلا حشو تزايد 6 مرات. يعني غرزة بدخل فيها وبعمل فيها حشو مرة واحدة، واللي بعدها بدخل فيها مرتين بعمل فيها غرزتين. هلا خلصت الدور الثالث، انتهى عندي على 18 غرزة حشو. اخر شي عند المنزلقة ما بشتغل فيها شي، بيجي على السلسلة عملتها ببداية الدور بعمل فيها منزلقة، برجع برتفع سلسلة، وبدي ابدأ هلا اعمل 2 حشو تزايد. عندي هاي اول غرزة، انتبه انه ما اقربت بين السلسلة واول غرزة عندي بالدور. بدي ابدأ اعمل 2 حشو تزايد. هلا انا بالدور اللي قبله بدأت بالحشو، عملت اول شي حشو بعدين عملت تزايد. هلا بدي ابدأ بالتزايد، لان هذا الشي بيضمن انه القطعة تكون عندي مدورة اكتر. اذا دائما بدأت بالحشو وصار التزايد فوق بعضه رح يعطيني مثل شكل اضلاع بالقطعة، فلهيك مرة ببدأ بالتزايد ومرة ببدأ بالحشو. المهم انه بدهم يكون عندي 2 حشو تزايد 6 مرات، مو مهم شو ابدأ. هيك خلصت الدور الرابع، انتهى عندي على 24 غرزة حشو. وهلأ بترك المنزلقة وبجي على السلسلة بداية الدور. انتبه المنزلقة دائما ما بعتبرها غرزة وما بشتغل فوقها أبدا. بيجي على السلسلة اللي بداية الدور وأعمل فيها منزلقة، برجع برتفع سلسلة. هلأ بهذا الدور بدي أعمل 3 حشو تزايد 6 مرات. هلا بالدور اللي قبل بدأت بالتزايد، هلا بدي ابدأ بالحشو. بعمل 3 حشو اول شي،
وبعدهم بعمل تزايد من 3 غرز لوحدهم، كل غرزة لوحدة غرزة، وبعدهم تزايد غرزتين بنفس المكان. بدي أعمل هالشي لنهاية الدور 6 مرات. هلأ انتهى عندي الدور الخامس على 30 غرزة حشو. بترك المنزلقة وبرجع على السلسلة اللي بداية الدور بعمل فيها منزلقة، برجع برتفع سلسلي. بدي أبدأ من أول غرزة حشو عندي بالدور. بدي أعمل بهذا الدور 4 حشو تزايد 6 مرات، بس المرة رح أبدأ بالتزايد. من دور ببدأ بالتزايد ودور ببدأ بغرز الحشو. رح أعمل تزايد أول شي وبعده رح أعمل 4 حشو، ورح أكرر هالشي 6 مرات. هلا انتهى عنا الدور السادس على 36 غرزة حشو. بدنا نعمل منزلقة بالسلسلة بداية الدور ونرتفع سلسلة، ونبدأ بهذا الدور بدنا نعمل 5 حشو تزايد 6 مرات. بهذا الدور رح نبدأ بغرز الحشو، بنعمل 5 حشو وبعدهم تزايد. هلا انتهى عندي الدور السابع على 42 غرزة حشو. راح ارتفع سلسلي، طبعا سكرت الدور بمنزلقة، راح ارتفع بسلسلي وراح ابدأ اعمل دور ثبات يعني بدون اي تزايد، بس شغلي بهذا الدور راح يكون بالحلقة الخلفية. كل غرزة فيه إلى ضلعين أمامي وخلفي، راح أدخل بالضلع الخلفي بعمل غرزة حشو. فوق كل غرزة حشو بشتغل غرزة بدون أي تزايد، بس كله هذا الدور بالضلع الخلفي. انتهى عنا الدور الثامن بهالشكل. مثل ما شايفين القطع صار إلها مثل حواف على فوق. هلا راح سكر الدور بالسلسلة اللي بداية الدور بعمل منزلقة، وراح أبدأ هلا بدي أعمل أدوار ثبات فوق هذا الدور اللي اشتغلته بالحلقة الخلفية، بس هلا شغلي راح يكون بالحلقتين، يعني بدخل بالضلعين. بس الدور الثامن بدخل الحلقة الخلفية، هلا شغلي بيكون بالضلعين. راح أعمل أدوار ثبات من الدور التاسع للدور ال12، كلها أدوار ثبات بدون أي تزايد. وطبعا بنهاية الدور بسكر الدور بمنزلقة، وبداية الدور برجع برتفع سلسلي. أنهيت 4 أدوار ثبات. هلا بهذا الدور بدي أبدأ أعمل تزايد. أنا آخر دور زايدت فيه كنت بادئة بغرز الحشو. هلا بدي أبدأ بالتزايد. أول شي بدي أعمل 6 حشو تزايد 6 مرات، راح أبدأ بالتزايد، راح أعمل التزايد وبعده 6 حشو. لما بيكونوا غرز التزايد فوق بعضهم بالقطعة بتعطيني القطعة مثل شكل أضلاع، فأنا لأتلافى هذا الشيء بنوع بأماكن التزايد. اشتغل بنفس الطريقة تزايد 6 حشو لنهاية الدور. راح ينتهي عند الدور على 48 غرزة حشو. نهاية الدور بسكره بمنزلقة وبرجع برتفع سلسلي، وبدي أبدأ أعمل 3 أدوار ثبات. هلا خلصت 3 أدوار ثبات. كل دور كان عندي 48 غرزة حشو. طبعا نهاية كل دور سكرته بمنزلقة وبدأته بسلسلي. هلا بدي أبدأ أعمل سلسلي وبترك غرزة، واللي بعدها بدي أعمل 4 نص عمود. غرزة نص عمود، بلف الخيط على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع، بصير عندي 3 حلقات. برجع بلف الخيط وبطلع من ال3 حلقات سوا. بعملون ال4 نص عمود بعملهم بنفس الغرزة.
مثل ما شايفين نفس الغرزة عملت 4 نص عمود. هلا بترك غرزة وباللي بعدها بعمل منزلقة، برجع بترك غرزة وباللي بعدها بعمل 4 نص عمود. برجع بترك غرزة واللي بعدها بعمل منزلقة. منزلقة بسحب الخيط وبرجع بطلع من الحلقة نفسها، بطلع من التاني. بكمل بنفس الطريقة لنهاية الدور. هلا وصلت لنهاية الدور، آخر شي عملت منزلقة. هلا بدي أبدأ أسحب الخيط للداخل، راح ألف القطعة وأدخل سنارتي من داخل القطعة من الجهة الداخلية، وراح أخد الحلقة تبع الخيط وأسحبها لجوا. هلا بطول الخيط وبقصه، وراح أبدأ أني أنظفه بإبرة التنظيف. نظفت الخيط بإبرة التنظيف، أخدته باتجاهين مختلفين مثل ما شايفين، هيك أفضل لحتى مع الاستخدام مع إنه ينسل الخيط وينسحب، لهيك ناخده باتجاهين مختلفين. هلأ رح نبدأ نعمل طبقة الكريمة اللي فوق. أنا استخدمت هدول اللونين، فيكم طبعا تستخدموا لون واحد أو تستخدموا أكتر من لونين. شو ما كان عندكم بقايا خيوط فيكم تنفسوا هاي التوزيعات. بداية رح أعمل عقدة البداية، ورح أبدأ أعمل 18 سلسلة. مع بعد ما عملت 18 سلسلة رح أترك أول سلسلة وروح للسلسلة الثانية وأعمل فيها تزايد، هعمل فيها 2 غرزة حشو. بعدها رح أعمل 14 غرزة حشو بدون أي تزايد. خلصت 14 غرزة حشو، إذا ضل عندي سلسلتين رح أدخل بأول سلسلة أعمل غرزة حشو خليها على الإبرة ما بطلع منها، برد بعمل غرزة حشو تاني كمان بخليها على الإبرة واطلع منهم تنتين. يعني هيك عملت غرزة تناقص، بالبداية عملت تزايد وبنهاية القطعة عملت تناقص. هلأ بعمل سلسلة بلف القطعة. بدي أبدأ هلأ شغلي يصير باللوب الخلفي، بدخل باللوب الخلفي بدي أرد أعمل تناقص، عملت غرزة تناقص مثل شايفين. هلأ رح أعمل 14 غرزة حشو باللوب الخلفي، شغلي كله هلأ صار باللوب الخلفي. هلأ انهيت 14 غرزة حشو. بنصحكم دائما انه تعدوا الغرز بين التزايد والتناقص، لان دائما غرزة التزايد ممكن تكون مخباية شوي وما تشوفوها فيصير عندكم غلط. دائما اعتمدوا العد بكل دور. مثل ما شايفين احيانا السلسلة عم تكون جاي فوق اخر غرزة، ننتبه انه ما نفوتها ونشتغل فيها. رح ادخل فيها واعمل فيها تزايد، بعمل اول تزايد بشكل عادي. الغرزة الثاني بدي انهيها باللون الثاني، طبعا اذا حابين تدخلوا لون ثاني ننهيها بالخيط الثاني بنعمل سلسلة. رح اربط الخيوط مع بعض. هلا ببدأ دور جديد. لاحظت السلسلة شدت معي، رح ارجع اعملها مرة ثانية ارخيها. ببدأ كمان بعمل تزايد من هاي الجهة، دائما بكون عندي تزايد، بعمل تزايد بأول غرزة. دائما من هاي الجهة عندي تزايد، من الجهة الثانية عندي تناقص. بداية الدور نهايته هنيك تزايد، وبداية الدور نهايته من هاي الجهة تناقص. هلا رح اعمل 14 غرزة حشو.
بعد ما عملت 14 غرزة حشو باللوب الخلفي طبعا ضل عندي آخر غرزتين راح أعمل فيهم تناقص. بدخل بأول غرزة وبخليه على الإبري والتاني وبسحب الخيط وبطلع منهم اثنيناتهم سوا. هلا بعمل سلسلة في القطعة وكمان بعمل تناقص. اتفقنا انه من هاي الجهة دائما تناقص بنهاية الدور وبداية الدور. بعد التناقص 14 غرزة حشو باللوب الخلفي. بعد ما اخلص 14 غرزة حشو حعمل تزايد آخر غرزة. طبعا بكل دور عم نعد الغرز لحتى ما نفوت آخر غرزة لأنه عم تكون مو كتير ظاهرة. بعمل أول غرزة من التزايد بشكل عادي والغرزة الثاني بنهيها باللون الثاني، يعني كل دورين عم أعملهم بلون. هلا بعمل سلسلة وبرجع بنفس الطريقة بعمل تزايد. اتفقنا من هاي الجهة دائما تزايد أول غرزة. برجع بعمل 14 غرزة حشو باللوب الخلفي وبآخر غرزتين تناقص. انهيت 14 غرزة حشو ضل عندي آخر غرزتين. بدخل باللوب الخلفي، شغلي طبعا كله باللوب الخلفي، بعمل تناقص. برجع بعمل سلسلة بلف القطعة وبرجع بعمل تناقص. برجع بعمل 14 غرزة حشو باللوب الخلفي وبآخر غرزة بعد 14 غرزة حشو بضل عندي غرزة بعمل فيها تزايد وبآخر غرزة طبعا بنهيها باللون الثاني. بوصل اللون الثاني برجع بعمل تزايد ببداية الدور 14 غرزة حشو تناقص. بنفس الطريقة راح أعمل من هاي الجهة دائما عندي تزايدات، من هاي الجهة تناقصات بداية الدور وبنهايته، وبيناتهم 14 غرزة حشو. حأعمل عدد أدوار وارجع لكم. هلا أنا اشتغلت 36 دور كل دورين بلون. طبعا لازم تقيسوا تناسب أحجام القطعتين مع بعض، يعني ما تعتمدوا انه 36 دور لأن ممكن الخيط عندكم مثلا يكون سمكه أكبر أو أصغر فتختلف حجم القطعة. أنا بالنسبة إلي 36 دور كان منيح. راح أبدأ بدي أوصل طرفين القطعة مع بعض. هعمل سلسلة أول شي وبدخل باللوب الخلفي بأول غرزة وبدخل في عندي سلسلة البداية، في عندي هون لوب من سلسلة البداية ضلع واحد مبين بدخل فيه. راح أسحب الخيط أطلع منه اثنيناتهم وأعمل منزلقة. طلع عندي حلقتين على الإبرة بطلع طالع الحلقة الأولى من الثاني. برجع بدخل باللوب الخلفي وبالغرزة اللي من سلاسل البداية تاني غرزة. طبعا كل غرزتين مقابل بعضهم بدخل فيهم سوا بعمل منزلقة. بضل عم اشتغل منزلقة بنفس الطريقة، بدخل بغرزة من هون وغرزة من هون لنهاية القطعة. وهيك وصلت أطراف القطعة مع بعض بالمنزلقة. مثل ما شايفين من الجهة التانية ما ظاهر عندي أثر المنزلقة. هلأ راح أقص الخيط. راح أبدأ أني أنظف الخيوط الزايدة بإبرة التنظيف. الخيط الأزرق بنطفه بالدور الأزرق، الخيط الرمادي كمان راح أقصه وبنطفه بالدور الرمادي. هيك شكل القطعة بعد ما نظفت الخيوط. هلأ بدي أبدأ أخيط القطعتين مع بعض. في عندي الجنب اللي ظاهر عندي خيوط وقت اللي كنت عم أوصل كل دورين عم أوصل اللون الثاني فظاهر عندي من جنب خيوط، رح خليه هو من تحت مشان ما يكون ظاهر عندي لفوق. وبدي أجيب إبرة وخيط عاديين مو إبرة تنظيف، إبرة عادية. رح أدخل إبري بآخر دور حشو اشتغل بآخر دور من قطعة الكب كيك اللي اشتغلتها من قبل. رح دخله من جوا مشان العقدة تبع الخيط تكون من الداخل. حط القطعة رح ارجع دخله من برا. بحاول انه الخيط ما يكون ظاهر من برا، خلي الغرزة صغيرة
راح أدخله بقطعة الكريمة من تحت، وبرجع طالعه منه، برجع بدخله كمان بآخر دور حشو اشتغلته بقطعة الكب كيك، وبسحاب الإبري بشد الخيط، بنتبه ما يكون كتير مشدود، يعني يكون ماخد راحته. برجع بعيد نفس الخطوات، بدخل الإبري بآخر دور حشو، بدخله كمان بقطعة الكريمة من تحت، برجع بطالعه منه، برجع بدخله بدور الحشو وبسحاب الإبري. وراح أبقى أعيد أدوار الخياطة لحتى تصير القطعة عندي أكتر متاني. هلا بدي أبدأ أعمل هذا الجزء الأبيض اللي من فوق، اللي مثل بتكون كريمة من فوق. راح أبدأ أشتغل بجانب كل دور حشو راح أشتغل غرزة حشو. هلا بكل لون أنا عندي دورين، في دور بارز ودور غاير لتحت. راح أدخل بهاي السلسلة اللي بتكون بالدور من فوق، مثل ما شايفين جانب الدور من فوق. راح أدخل الخيط الأبيض، أعمل سلسلة بنفس المكان، راح أرد أعمل غرزة حشو. برجع الدور اللي غاير لتحت، راح أخد حلقة. هلا أنا دخلت بحلقة من هاد أول دور البارز، هلا الدور الغاير راح أخد منه حلقة كمان من آخر غرزة تقريبا ما اشتغلت فيه، باخد حلقة منه. بحاول أطلع حلقة واشتغل فيها غرزة حشو. هلا أنا الجانب الدور من فوق بدي إياه يضل عندي ظاهر، لأن راح أحتاجه بعدين لأدخل فيهم الخيط اللي راح أربط فيه بالنهاية. فشغلي غرز الحشو هلا راح يكون بجوانب غرز الحشو الأخيرة من كل دور، يعني ما بشتغل بالدور من فوق. هلا عندي هون باللون الرمادي هذا الدور البارز، بدخل بحلقة من آخر غرزة حشو بعمل غرزة حشو. والدور الغاير لتحت كمان بحاول أطالع حلقة منه اشتغل فيها، وجانب الدور من فوق عم يضل عندي ظاهر ما مشتغلة فوقه. مثل ما شايفين جانب الدور من فوق عم يضل ظاهر، شغلي عم يكون بجوانب الغرز. هلا الأدوار باللون الأزرق، الدور البارز اشتغلت فيه غرزة حشو، والدور الغاير كمان طالع حلقة منه بشتغل فيها غرزة حشو. وهيك بكل لون في عندي دورين بشتغل فوق كل دور غرزة حشو. بكمل لحتى أوصل مكان ما بدأت. هلا وصلت مكان ما دخلت اللون الأبيض وبدأت، في عندي أول سلسلة اشتغلتها راح أدخل فيها وأعمل منزلقة. هلا راح أرتفع سلسلي، أحط الخيط على الإبري وأترك غرزتين حشو، وبالتالي راح أدخل وأعمل 5 غرز نص عمود بنفس المكان. هلا راح أترك غرزتين وبالتالي راح أدخل وأعمل منزلقة، أترك غرزتين وبالتالي بدخل وبعمل 5 غرز نص عمود. راح ضل أكرر نفس الخطوات، بترك غرزتين وبالتالي بعمل منزلقة، بترك غرزتين وبالتالي بعمل 5 نص عمود لنهاية الدور. هلا انهيت الدور واخر شي عملت منزلقة.
هلأ راح أدخل سنارتي من الجهة الداخلية وأسحب الخيط لجوا حتى أتمكن إنه قصه وأنظفه بإبرة التنظيف. هلأ قصيت خيطين تقريبا بهالطول مثل ما شايفين قدامكم، فيكن تقدروا الطول، لو كان أطول شوي عادي بعدين نظبط طولهم. وبإبرة التنظيف راح أدخل أول خيط. هون عندي عدد المجموعات، يعني هو كل لون عبارة عن دورين، راح أعتبر كل لون مجموعة. عدد المجموعات عندي إياهون 18. عند كل مجموعة في عندي خط بارز مثل ما شايفين، هذا الخط لون رمادي باللون الأزرق فيه هاد، يعني عند كل لون في عندي خط ظاهر راح أدخل فيه بإبرة التنظيف. وأبدأ إني مرر الخيط من خلاله، برد بالخيط بالخط الثاني اللي باللون الثاني بدخل إبرة التنظيف، وهيك راح مرق الخيط بجانب كل مجموعة. اتفقنا إنه كل مجموعة هي عبارة عن دورين، كل دورين في عندي هذا الخط البارز أدخل بالإبرة فيه وبمرر الخيط من خلاله. راح أدخل هذا الخيط من خلال 9 مجموعات، 9 الباقيين بتركهم. هلأ مرقت هذا الخيط من خلال 9 مجموعات، حأتركه وأدخل الخيط الثاني بالإبرة وأبدأ إني مرقه من خلال ال9 المجموعات الباقيين نفس الطريقة. هلأ وصلت مكان ما التقوا الخيطين مع بعض، بدي اجي ادخل هذا الخيط باخر مكان دخلت فيه الخيط الثاني، وبدي اجيب الخيط الثاني كمان دخله باخر فتحة دخلت فيها هذا الخيط، يعني بعمل بيناتهم مثل تبادل او انعكاس، كل خيط بدخله باخر فراغ للخيط الثاني مثل ما شايفين. عكستهم، خليت واحد لهديك الجهة واحد لهاي الجهة، والمنطقة الثانية كمان للخيطين من الجهة الثانية بعمل نفس الحركة، الخيط من هديك الجهة دخلوا مع هذا، يعني بخليهم يلتقوا بفتحتين. عملوا نفس الخطوات اللي عم اعملها قدامكم بالفيديو لحتى يصير اسهل الربط والفتح. صار عندي من كل جهة خيطين، بوازن طول الخيوط مع بعضها، خليهم يكونوا كلهم نفس الطول. شديت الخيوط خليتها بنفس الطول. هلأ بدي أبدأ أعمل الكرزات اللي من فوق، ومثل ما قلت لكم ما ضروري تتقيدوا بنفس الألوان، شو ما استخدمتوا ألوان رح تطلع القطعة حلوة وشكلها مبهج للأطفال. عملت دائرة سحرية، هبدأ إني أعمل سلسلة وراح أعمل 4 غرز حشو بقلب الدائرة السحرية. وبسحب الخيط وبسكر الدائرة السحرية. هلأ راح أبدأ إني أعمل تزايدات بكل غرز الحشو، هعمل 4 تزايد. عم اشتغل بشكل حلزوني، ما عملت منزلقة بنهاية الدور أو سلسلة. هعمل 4 تزايد
بعد ما خلصت 4 تزايد صار عندي 8 غرز حشو. هلا راح ابدأ اشتغل حشو تزايد 4 مرات. هلا انتهى عندي الدور على 12 غرزة حشو. راح اعمل دورين ثبات، كل دور بعمل فيه 12 غرزة حشو. راح ارجع لكم بس خلصتهم. هلا خلصت دورين ثبات 12 غرزة حشو بكل دور، اشتغلت بشكل حلزوني. هلا راح ابدأ اني اعمل حشو تناقص 4 مرات. بعمل غرزة حشو لحالها، وبعدها بدخل غرزة حشو الخيط وبطلع بخلي الحلقتين على الابري، بدخل بالغرزة اللي بعدها كمان بخليها على الابري، بلف الخيط وبطلع منهم سوا. راح كرر اعمل حشو تناقص 4 مرات. هلا راح احشي القطعة قطن او فايبر او اي شي متوفر عندكم. راح ابدأ اشتغل تناقص 4 مرات. هلا راح اقص الخيط ونطفه بإبرة التنظيف، وراح اعمل قطعة تانية نفسها. هلا راح ابدأ كل خيطين مع بعض نفس الجهة، راح ابدأ اني ادخل فيهم كرزي من الكرزات اللي عملتهم بإبرة التنظيف. بدخل الخيطين مع بعض وبمرقهم من خلال الكرزي او الكرة اللي عملتها. بعد ما دخلتها هلا راح ابدأ من آخر الخيوط راح أجمعهم مع بعض وأعقدهم كذا عقدة حتى يتشكل عندي مثل كرة صغيرة بنهايتهم لحتى ما تطلع الكرزي منه. وبعمل الجهة الثانية كمان بنفس الطريقة، بدخل الكرزي وبعقد الخيوط. وهيك صارت القطعة جاهزة عندي. هلأ بدي أبدأ أرسم الملامح بأي قلم أسود. راح أبدأ أرسم العيون. راح أعد 4 أدوار حشو من فوق. برابع دور راح أرسم العين وبخلي بيناتهم تقريبا 5 غرز حشو، برسم العين الثاني، وتحتهم بدورين تقريبا بالمنتصف برسم الفم.
وبأي لون زهر أو ممكن ظل عيون راح أرسم تشكل لون زهر على خدود. وهيك صارت جاهزة عندي طريقة، أتمنى تكون عجبتكم. طريقتها سهلة ما فيها أي تعقيد، ممكن إنه تخلص معكم بسرعة، والألوان مرنة، ممكن تستخدموا أي ألوان متوفرة عندكم وبقايا خيوط تعملوا منهم توزيعات راح تفرح الصغار. أو ممكن إنه تكون كمان توزيعات مواليد أو توزيعات لأي مناسبة. إن شاء الله أن تكون عجبتكم والشرح كان سهل وواضح بالنسبة لكم. أتمنى أن تدعموني باشتراك وتحطوا لايك على الفيديو لو عجبكم، وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات.